صباح الخير، صباح النشاط. كثير من السيدات الحوامل بيسألوا هل ممكن ممارسة الرياضة؟ نعم، ممكن ممارسة الرياضة. طب ايه هي انواع الرياضة اللي ممكن تمارسيها؟ اول حاجة رياضة المشي. المشي لمدة 30 دقيقة يوميا بتساعد على تنشيط الدورة الدموية وتخفف آلام الظهر والإمساك. كمان من أهم الحاجات اليوجا والسباحة، تقوي العضلات، تهيئ الجسم لعملية الولادة. من التمرينات الرائعة تمرينات التمدد، تحافظ على رشاقة الجسم وتساعد على الاسترخاء. بس أهم حاجة نقول إيه موانع ممارسة الرياضة. أولها اللي هو النزيف الدموي، سابقة ولادة مبكرة، فقدان أو إجهاض لجنين من قبل، وضع غير طبيعي للمشيمة، مشاكل صحية مثل ارتفاع الضغط، حمل بأكثر من جنين واحد. تمنياتي لكم بدوام الصحة والعافية.